تقول لنا شوفوا، خرجوا دغيا من هاد البلاصة هادي، وياكم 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 دوزوا من هذاك الدرب، سيروا خذوا هاد الطريق اللي غادي نوريكم. كنطيروا مع الطيور. شتي العفارت السليمانية هما حنا. دزنا من داك الدرب، خرجنا من الغابه، دخلنا لداك الدرب، داخلين عامر غير بالشماكريه. عرفتي كاع دوك اللي مضروبين حالتهم الله يستر. دخلنا يا لاله، هزيت راسي كتبان لي السبر ديالي معلقه في اللعيبات ديال الضو، درت لي الطرن في راسي. شوفوا الذكاء فاش يخدم. ايوا نعمل لا ولا نقول اي حبس، كاين الحشيش هنايا، اذا كاين المخدرات. على انا حبس هنا حتى ما نكونش انا يا ايه، حتى ما نكونش انا كرطر اختي من المقله. وانا نمشي وانا ندق على واحد الخربه وانا نقول كاين شي حشيش هنا. عرفتي كنحاول زعما حيت القصة فيها الخطر وتنحاول ما نضحكش زعما نكون معكم sérieux، ولكن راه ما يمكنش. كنسمع واحد الصوت من الداخل، عيني انا خارج. عرفتي برد ليا الماء في الركابي وحنا نضربوها بالجريه كعطا وحده. واحد كتبان لي صاحبتي وقع مع واحد الدري، عرفتي اش غنقول لكم، وجهه مضروب، يديه مضروبين. عرفت اصلا كاع اللي في هذاك الدرب كلهم دايرين بحال هكاك، الله يستر الله يحد لباس. كتهضر معاه، كنشوف فيها وكتنقول لها كيفاش، قال لها كي دايرة خالتي لطيفة، وانا ما سميتهاش لطيفة. على انا سكت، على انا سماوني اختي سكت. مشيت عندها ونقول لها فين كتعرفي هذا وكيفاش سلام، فين خالتي لطيفة، كي دايرة خالتي لطيفة؟ وهي كدير لي بحال هكا وتقول لي سكتي سكتي سكتي. انا ما ديت ما جبت، بقيت مكملة في الاسئلة الباسله البليده. قلت لها علاش كتهضري معاه، فين تتعرفيه؟